هلا اذا بتطلعوا هون، هلا هون احنا ما بنينا البومه نفسنا، اخذنا شيء جاهز بالهاي وعملنا منه instance. متذكرين ال instance؟ هاي لغة ال object oriented programming. شو ال instance؟ انا عملت هون I created a new instance of the class model Puma 560. ففي موديل جاهز مبني اسمه class، ال class بعمل منه instance، ال instance سميناها P 560، اخذت الاسم P 560 من هون، عملنا instance منها. okay؟ هلا هون حطينا QN، QN كمان مخزنة في الموديل اللي هي زي nominal او initial او شيء زي هيك، فحطينا QN منه. هلا بنشوف شو هي QN. وبعدين ايش هلا سالناه السؤال؟ هي هون طبقنا ال forward kinematics كبداية، اخذنا ال position، احنا عارفين ال position هذا تبعه، اجينا قلنا apply the method forward kinematics على الروبوت P 560 using ال parameter QN. المفروض يعطيني هون ايش ال dimensions تبعتها؟ 4 by 4. راح يقول لي انه اذا انت حطيت هذا ال joint space اللي هو QN، وهلا بنشوف شو هو QN، ايش بده يكون ال dimensions تبعت QN؟ بهاي الحالة 1 by 6، راح يكون ست زوايا، ست زوايا بطبقهم هلا على ال rest وال base والهذا بيطلع معاه T. ال T اول ثلاثة بثلاثة فيها راح تكون orientation، واخر column اول ثلاثة من اخر column راح يكونوا ال displacement، ال position. هلا طلع ال T. هلا بدي اسال السؤال بالعكس، بقول طب انا كان ممكن اني احقق نفس ال orientation هاي وال position بحلول ثانية ل Q؟ مزبوط؟ نعم. دكتور، انا الحياة العملية لما اطلب روبوت يعني يسوي امر مثلا، بدي اعطيه الشغل هذا مش على ال forward، صح؟ هلا السؤال سؤالي كويس، انا في الحياة الواقعية بحتاج ال forward kinematics اكثر ولا ال inverse kinematics اكثر؟ ال inverse اكثر، ال inverse اكثر. بس ممكن احتاج لهذا، بس انت ما هو انت لما تيجي تخطط بدك تيجي تقول انا بدي امسك واعمل شيء في job معين، بدي اقص هاي القطعة بهذا الشكل، كل واحدة من هذول ايش بتمثل؟ position و orientation. فشو بتيجي بتسالني السؤال؟ تقول لي كيف احط الروبوت، ايش ال orientation اللي احطه حتى اجيب هذا الخط واقص القطعة هاي؟ شو عمالي بسال؟ بسال مجموعة متتالية، series of i kind. تفضل. السؤال الثاني، ثمان حلول يعني في بيختلفوا عن بعض يعني دكتور؟ بيختلفوا. هلا رح تشوف كيف بيختلفوا، رح افرجيك اياهم، رح نعمل لهم plot ورح تتاكد انه كل واحد مختلف عن حل واحد، صح؟ نعم؟ بالاخر تختار حل واحد. بالاخر شو بحققوا كلهم؟ بحققوا نفس ال position وال orientation لل tool، بس مرة ال elbow تحت، مرة ال elbow فوق، مرة ال shoulder هون، مرة ال shoulder هون، مرة ال wrist ملفوف. رح يطلعوا 8، ولانهم ثلاث options، 2 القوة 3 اعطاني 8 حلول. بعدين شو عملنا هون؟ اجينا هلا هون اعطيناه parameters، هلا هو مبني في الموديل نفسه، فاهم هو هو فاهم شو معنى L. هيها L، هيها left to right، okay؟ وفاهم ايش معنى U، وفاهم ايش معنى F. هذه ال shoulder، ال shoulder على اليمين ولا على الشمال، ال elbow up ولا down، وال wrist flexed او not flexed. فلما تطلع فيهم هون هي مبين، هي كل ال options، كل ال options الممكنة. هي 4 L و4 R، هي U D U D U D U D F F N N F F N N، okay؟ هي binary، عم نعمل احنا ال binary، بنطلع كل الارقام الممكنة في ال binary، مش هيك؟ يعني بدك تفكر فيها اذا بدك 0 0 0 0 0 0 0 1، نفس الفكرة. فطلعوا معي هون فاعطاني هلا هذول انا سمي، هلا لاحظوا استخدمنا احنا 6 اللي هي بنستعملها ل 6، اذا هاي method، هاي method مختلفة عن i kind. ال method هاي هي apply the method inverse kinematics for a 6 degree of freedom robot with a spherical wrist. نعمل passing لل parameter اللي هو T، اللي هي desired orientation position ك 4 by 4 matrix، اللي هي نفس هاي اخذناها، بس احنا حكينا له شيء، حددناه، قلنا له اعطيني ال left، ال shoulder على ال left، ال elbow يكون لفوق وال wrist يكون flexed. بعطيني جواب، بعطيني Q1، هي زي ما سالته هون، Q1 هي 1 by 6، Q2 1 by 6، 1 by 6، 1 by 6، كلهم هدول 8، بيطلع 8 لانه في عندي 8 حلول، بس كل واحدة من هدول هي 1 by 6 بتعطيني الجواب. هلا انا خليته هون يعمل plot وبعدين يعمل pause لمدة ثانيتين عشان تشوفوا انتم على نفس ال plot كيف بصير يتغير من position ل position. واللي عملته كمان هون حتى يبين بشكل واضح، عملت alternating، فاخذت 1 3 5 7 2 4 6 8 عشان تشوفوا كيف ال elbow بصير يتغير واشياء ثانية بتصير تتغير بينهم. هلا بتشوفوا في positions مختلفة. اذا الان خلينا بس اللي بدي اعمله اول شيء، انا حابب اشوف ايش يعني QN. شو رايكم نشوف QN شو هي؟ فاحنا طبعا قبل ما نكمل لازم نعمل initialization. بتحب تحط ال initialization بالكود بصير، فراح نعمل احنا add path C RVC tools 910، وبعدين بدنا نعمل startup underscore RVC. هلا راح احط نفس ال instructions اللي موجودة هون، فراح اخذ هذا حتى تشوفوا ايش اللي بيصير الان. copy، هي هون عم بطلب منه يعمل لي instance of هي عمل لي creation ل robot، وال robot هو instance of the class P560. هي شوفوا P560 class P560 6 degrees of freedom او 6 axes، R R R R R R كلهم revolute. Standard Denavit Hartenberg notation و Fast RNE. انا ما بعرف كانها طريقه من طرق الحل. Okay، viscous friction كانه حتى حاطط viscous friction parameters، هدول ال joint كلهم بقدر احط فيهم viscous friction عشان لما اجي على ال dynamics. ليش ال viscous friction احنا ما ذكرناه لحد الان؟ كنا عم نشتغله kinematics. Kinematics ما بطلع انا على ال forces، ما بيهمني ال forces، بحلم بعالم مثالي انه انا بقدر احقق ال kinematic pattern اللي بدي اياه. وين بصطدم في الواقع؟ لما اروح على وين؟ على ال forces وال torques اللي بدي اياها تتحقق معي. Okay، اذا عندي هون هاي viscous friction وكانه في parameters of 895، انا كمان برضه ما بعرف شو معناها. هلا هون نطلع على هذه، هي الاوفست، شايفين رجع معنا الاوفست زي المرة الماضية، بس ما استعملناه هون، ما احتجناه هون، بس احتجناه بشكل واضح في ال R R R. متذكرين ال R R R لانه طلعت معي theta 2 طلع فيها 90 درجه. هاي هون ال parameters، هي ال standard DH notation، وال parameters زي ما بنيناها او هي هاي مبنية في داخلها. هلا ال tool وال base كانه هو مش عامل فيهم اي شيء لانه احنا ما طلبنا منه اي شيء، كان نغير. والحلو بهاي انه عزلها عن هون، فبامكاني ارفعه على base، انزله، اعمل اللي بدي اياه، نفس زي اللي احنا بنيناه بالمرة الماضية، وحاطط هون هاي عشان لما نيجي على ال dynamics. هلا انا بدي اشوف Q N، Q N مخزن عنده ما حد اعطاه اياها. Q N اجت معاه اوتوماتيكيا. هاي شو Q N؟ Q زي nominal يعني، وما حطها zeros على فكرة، اعطاه position معين، اعطاه pose معين. هلا بنشوف شو هو هذا ال pose. كيف ممكن نسال عن هذا ال pose شو هو؟ نقدر نيجي نقول اظن P 560 plot، مش هيك؟ بس ايش بعمل له passing لاي parameter؟ ل Q. فالمفروض يعمل لي plot ل P 560 ونشوف كيف شكله، وممكن نرد نعمل plot لل zeros. لاحظوا ما اعطاه zeros، مش هيك؟ هون في عندي زوايا معينة. هلا ممكن يكون هذا ال pose جيد اني ابدا فيه، okay؟ لانه ال manipulability فيه، متذكرين ال manipulability عشان اتجنب singularities، بعطيني pose كويس اني ابدا منه. حتى اذا بتلاحظوا كمان Z 4 و Z 6 مش aligned. Okay؟ هي طلع، هي الذراع نازل هيك، وال wrist كيف جاي؟ جاي هي ال Z تبعته. فما بدينا من position في singularity. وهاي هون جاي 45 درجة، وهاي أظن بتصير 90 يمكن أو zero، بس هاي أكيد هون في 45 درجة مضبوط. كان هون، فأعطاني هاي، أعطاني هذا ال positions المختلفة الموجودة هون. حبيت تطلع أكثر بإمكانك دائما تعمل zoom طبعا. Okay، هي شايفينه بشكل أوضح، ها؟ وهي ال origins هون محطوطة. مش معمول شيء shift لل base او زي، لانه هاي اصلا المفروض انها تيجي مع ال zero. Okay، هي هذا معطينه initial angle، وبعدين Z 4 و Z 5، Z Z غيرنا Z 5 بحيث انه Z 4 ما يكونش align مع Z 6. اذا تجنبنا ال alignment تبع ال Zs نتجنب singularity. Okay، متذكرين singularity؟ شو تعريف singularity؟ النقطة إذا مريت فيها أو إذا ال path بده يمر فيها وعندها singularity بدي أضطر أرفع ال speed تبعت بعض ال joints ل infinity حتى أقدر أحقق هذا ال path. طيب إذا نسكر هلا هاي، هلا بدنا نطلع على الحلول الثمانية الممكنة هون. فاللي راح أعمله الآن راح أرجع لهاي أعمل لها run، ال code اللي موجود هون أنا مجهزة. لأنه صعب أنت تشوف الاختلاف بينهم، فأنا حتى أحاول أفرجيك الاختلاف بينهم راح أعمل plot لكل واحدة من الحلول هاي. بعدين كل واحدة من الحلول راح تشوف انت ال position تبع الروبوت اللي راح يتحرك في ثانيتين بين الواحد والثاني. هي عم بضل ثانيتين بكل واحد. كل واحد من هدول حل صحيح. هلا راح اعيدها مرة ثانية، راح تشوفوا هاي كيف بتنعكس كمان. هذا ايش؟ هذا ال shadow تبعه لما بتطلع عليه من فوق. drill flick test يمكن بتبين معنا. كيف بدها تبين ال flick test؟ صعب تبين لو فيه ثاني درجه صعبه. حطيت plot 3D بيطلع لك اياها 3D دكتور، بتبين اوضح. ال plot حط بعد ايش بحط النقطة؟ لا 3D. بحول لك اياها 3D. طيب. بتصير dimension عندنا 3D. okay هلا بنشوف نجرب. خلصهم كلهم؟ ال plot العادي دكتور بحط بعد 3D، يعني نفس كمان اللي تحت دكتور اللي عملناه. بتحكي عن اي واحد هذا؟ لا تحت دكتور. تحت هون. ال Q اللي عمل الدكتور نفس اللي عملنا قبل شوي. اعمل اذا P 560 plot plot 3D، احط 3D وبعدين احط QN. okay ناخذ واحدة منهم، مثلا ناخذ Q 8. مش كلهم بيقبلها 3D، يمكن باخذ لما تكون نقطة أو شيء مش هيك؟ دكتور مش راضي يفتح ال plot 3، بركي plot 3 مزبوط. لا دكتور plot 3D طلب بيقول لك انه ال file could not be، مش راضي يفتح. okay مش معرف. okay هاي اضافة جديدة دكتور. طيب خلينا نعملها run بس مرة ثانية. وهي بتعمل run رح نصير نرسم، نحاول نرسم الأشكال المختلفة. هلا إذا بتطلعوا هون، هي هذا رح ارسم شكل هون. هي هذا الشكل المعاكس اللي هو واحد منهم ال shoulder كان يمين، واحد منهم ال shoulder كان شمال. فشايفين ال shadow كيف اختلف؟ طبعا احنا ما بنشوفه هو بيتحرك بينهم لانه مباشرة بعطيه برسم، ما عملت له انا path planning بين واحد والثاني. دكتور ما بكمل 8. ما كمل 8؟ شوف ايش انا حاطط. انا حاطط ال plot لهم كلهم. دكتور مش راح يبين انها left و right. نعم، في اشياء تشبه بعض. left و right مش راح يبين معك، بس هي بتتغير بس مش مبين. دكتور 4 6 1 و3 و5 و7 و2 و4 و6 و8. طيب 8 ما راح يبين، 6 8 ما راح يبين لانها ال wrist. لانها ال wrist 6 8 ما راح يبين. okay، لانها ال wrist مختلفة. okay okay طيب.